البرازيل. البرازيل هي أكبر دولة في أمريكا الجنوبية، مساحتها أكتر من 8.5 مليون كيلومتر مربع. عاصمتها مدينة برازيليا. طبعا بتتميز بطبيعة رائعة من بين دول العالم. بلغ عدد سكان البرازيل حوالي 214 مليون نسمة في عام 2021 وفقا للمعهد البرازيلي للتاريخ والإحصاء. بيعيش أكتر من 87% من عدد السكان في المدن الحضرية. بيتميز الاقتصاد البرازيلي بالتنوع والتركيز على الصناعات المختلفة زي صناعات البتروكيماويات، السيارات، الإنتاج الزراعي، وبيعتبر فول الصويا هو أكبر منتج زراعي في البرازيل. البرازيل هي الدولة الخامسة على مستوى العالم من الدول الأكبر مساحة. معلومات لازم تعرفها عن البرازيل: اسم البرازيل الرسمي هو جمهورية البرازيل الاتحادية. شكل الحكومة ونظامها حكومة جمهورية رئاسية. العاصمة برازيليا. التقسيم الإقليمي 26 ولاية زائد منطقة اتحادية. المساحة 8.5 مليون كيلومتر مربع. عدد السكان 215 مليون و700 ألف. الناتج المحلي الإجمالي 3 تريليون دولار. العملة الريال. اللغة الرسمية اللغة البرتغالية. رئيس الحكومة والدولة هو بولسونارو من 1 يناير 2019. تواريخ مهمة: استقلال البرازيل 7 سبتمبر 1822 من 197 سنة. إعلان الجمهورية 15 نوفمبر 1889 من 130 سنة. موقع البرازيل. تقع البرازيل في أمريكا الجنوبية وبتشترك في الحدود مع جميع دول القارة باستثناء تشيلي والإكوادور. هي أكبر دولة في القارة، بتحتل 47% من أراضي أمريكا الجنوبية. بتقع في نصف الكرة الجنوبي وبيعبر بلاد خط الاستواء ومدار الجدي. محاطة كليا بالمحيط الأطلسي ويبلغ طول حدودها البحرية 22 كيلومتر 12 ميل بحري من الساحل. علم البرازيل. تم عمل علم البرازيل الحالي رسميا في 19 نوفمبر 1889 من قبل النظام الجمهوري، وهو العلم مستوحى من العلم الإمبراطوري. احتفظوا بجميع ألوانه الرئيسية وهي الأخضر والأصفر، وتم استبدال الشعار الإمبراطوري بقرص أزرق يمثل السماء المرصعة بالنجوم ولافتة مكتوب عليها النظام والتقدم أوردن إي بروغريسو. تم تصميم علم البرازيل بواسطة هايموندو تيشيرا مانجس، وساعدوا فيها الفيلسوف ميغيل ليموس والرسام ديسيو فيلاريس، وكان معهم برضو الفلكي مانويل بيريرا هايس. ولايات البرازيل. تنقسم الأراضي البرازيلية ل 26 ولاية ومنطقة اتحادية فيدرالية. البرازيل بتنقسم ل5 مناطق رئيسية وهم كالتالي: منطقة الشمال، الشمال الشرقي، الوسط الغربي، الجنوب، والجنوب الغربي. ايه هي ولايات البرازيل؟ أكري، عاصمتها هيو برانكو. ألاجواس، عاصمتها ماسيو. أمابا، عاصمتها ماكابا. أمازوناس، عاصمتها ماناوس. باهيا،
عاصمتها سالفادور. سيارا عاصمتها فورتاليزا. Distrito Federal Brasília. Espírito Santo عاصمتها Vitória. Goiás عاصمتها Goiânia. Maranhão عاصمتها São Luís. Mato Grosso عاصمتها Cuiabá. Mato Grosso do Sul عاصمتها Campo Grande. Minas Gerais عاصمتها Belo Horizonte. Pará عاصمتها Belém. Paraíba عاصمتها João Pessoa. Paraná عاصمتها Curitiba. Pernambuco عاصمتها Recife. Piauí عاصمتها Teresina. Rio de Janeiro عاصمتها Rio de Janeiro. Rio Grande do Norte عاصمتها Natal. Rio Grande do Sul عاصمتها Porto Alegre. Rondônia عاصمتها Porto Velho. Roraima عاصمتها Boa Vista. Santa Catarina عاصمتها Florianópolis. São Paulo عاصمتها São Paulo. Sergipe عاصمتها Aracaju. Tocantins عاصمتها Palmas. عدد السكان والتركيبة السكانية. البرازيل هي أكثر دولة مكتظة بالسكان في أمريكا الجنوبية، والسادس من حيث عدد السكان على مستوى العالم وفقا لبيانات المعهد البرازيلي للجغرافيا والإحصاء لعام 2021. بلغ عدد السكان 213,317,639 نسمة. بالرغم من الكثافة السكانية، فإن الأراضي البرازيلية قليلة السكان. تبلغ الكثافة السكانية حاليا 25.06 نسمة لكل كيلومتر مربع، وهي قيمة منخفضة جدا بالنسبة لعدد السكان. بس نظر لكبر مساحة البرازيل بنلاقي عدد السكان قليل بالنسبة لمساحة البرازيل. بتتركز السكان في منطقة الجنوب الشرقي، في حوالي 42% من سكان البرازيل، وهي المنطقة الأكثر اكتظاظا بالسكان. المنطقة الأقل سكانيا هي منطقة الشمال. بيعيش حوالي 87% من البرازيليين في المدن. أكثر مدينة مكتظة سكانيا زي ما ذكرنا قبل كده هي مدينة ساو باولو، عاصمتها ساو باولو. هي أكبر مدينة في البرازيل وبلغ عدد سكانها 12,396,372 حسب المعهد البرازيلي للجغرافيا والإحصاء. بعدها على طول تيجي ريو دي جانيرو، بحيث يبلغ عدد سكانها 6,755,561 نسمة. عاصمة البرازيل هي برازيليا، لديها ثالث أكبر عدد من السكان، بحيث يبلغ عدد سكانها 3,094,325 نسمة. في الجهة المقابلة، فإن أصغر مدينة من حيث عدد سكان تقع في ولاية ميناس جيرايس، وهي مدينة سيها دا سوداجي، بحيث يبلغ عدد سكانها
771 نسمة بس. بتشير برضو التقديرات ان عدد الاناث اكبر من الذكور بفارق 5 مليون نسمة. متوسط عمر السكان المتوقع في البرازيل هو 76 سنة. حكومة البرازيل. البرازيل لديها نظام حكم رئاسي ومجلسين، وتنقسم سلطاتها كالتالي: السلطة التنفيذية. يمارس السلطة التنفيذية رئيس الجمهورية، وهو يعتبر رئيس الدولة ورئيس الحكومة. بيتم اختبار ممثل رئيس الجمهورية عن طريق انتخابات المباشرة كل 4 سنين. في ولايات تمارس السلطة التنفيذية من قبل الحاكم، وفي المدينة يمارسها رئيس البلدية. برضو بيتم انتخاب كل منهما من خلال انتخابات مباشرة كل 4 سنين. السلطة التشريعية. بتتكون السلطة التشريعية البرازيلية على المستوى الفيدرالي من مجلسين: مجلس النواب ومجلس الشيوخ. يوجد في الولايات والمدن غرفة تشريعية واحدة فقط. يوجد على مستوى ولاية مجلس النواب بحيث يقوم نواب الولاية بالتشريع، وفي البلديات يوجد مجلس المستشارين. السلطة القضائية. يمارس القضاء على المستوى الاتحادي ومستوى الولايات من قبل القضاة. القضاة في البرازيل تعمل على فرض العدالة العادية والخاصة، وتشمل العدالة العمالية والعدالة الانتخابية والقضاء العسكري. على عكس أعضاء السلطة التنفيذية والتشريعية، ما بيتمش انتخاب أعضاء السلطة القضائية من قبل الشعب لهذا المنصب. وعشان تكون قاضي في البرازيل لازم تكون حاصل على شهادة في القانون بعد اجتياز مسابقة عامة بتعملها السلطة القضائية. اقتصاد البرازيل والصناعات البرازيلية. الاقتصاد البرازيلي متنوع للغاية، ويعتبر نموذج للقطاعات الثلاثة في الاقتصاد، اللي هم القطاع الأولي والثانوي والقطاع الثالث. القطاع الأولي هو قطاع استخراج المواد الخام الأولية، والقطاع الثانوي هو قطاع الصناعات، والقطاع الثالث هو قطاع الخدمات. البرازيل هي مصدر رئيسي للمنتجات الزراعية، على سبيل المثال وليس الحصر فول الصويا البن، وتعتبر أكبر دولة مصدرة للحوم بسبب كبر مراعيها وكبر أراضيها، وبرضه بتعتبر دولة رائدة في استخراج المعادن. بيتكون النشاط الصناعي في البرازيل من قطاع البتروكيماويات، قطاع الطيران، الأسمدة، بالإضافة لصناعة الأحذية والملابس. يحتل الاقتصاد البرازيلي المرتبة ال 12 من بين أكبر اقتصاديات العالم في عام 2021 وفقا لبيانات الصندوق الدولي. يبلغ الناتج المحلي الإجمالي للبلاد حوالي 3 تريليون دولار، وتبلغ قيمة نصيب الفرد السنوية 36,000 ريال برازيلي. السياحة تمثل نشاط اقتصادي مهم جدا بالنسبة للقطاع الثالث في البرازيل. مدينة كاماساري في باهيا موجود فيها أهم المجمعات البتروكيماوية في البرازيل. بنلاقي برضو مراكز الصناعات الكبرى في مدينة هيسيفي وبورتو دي سوابي، بالإضافة لصناعة النسيج في مدينة فورتاليزا، وصناعة الحبوب والأغذية في منطقة الغرب الأوسط. تبرز الصناعات الأساسية زي التعدين والبتروكيماويات وصناعة السيارات وصناعة المواد الغذائية في البرازيل. البرازيل دولة رائدة في الصناعات الأساسية زي التعدين، البتروكيماويات، صناعة السيارات، صناعة المواد الغذائية، والزراعة تلعب دور مهم جدا في اقتصاد البرازيل بالذات في مجال الصادرات. مناطق الإنتاج الرئيسية هي المنطقة الغربية الوسطى في ولايات ماتو جروسو وماتو جروسو دو سول، بالإضافة طبعا لأجزاء من الجنوب الشرقي والمناطق الحدودية الزراعية في شمال وشرق البلاد. أهم المنتجات الرئيسية للتصدير في البرازيل هي الفول الصويا، البن، الذرة، قصب السكر، القطن والفاصوليا، بالإضافة طبعا للحوم لأنها أكبر مصدر في العالم للحوم، والحليب والبيض، بالإضافة طبعا لإنتاج الفاكهة
في فالي دو ساو فرانسيسكو وساو باولو. السياحة في البرازيل. مدينة ريو دي جانيرو هي الأكثر زيارة من قبل السياح المحليين والأجانب. البرازيل بتتمتع بإمكانيات هائلة للسياحة طبعا بسبب مواردها الطبيعية والكرنفالات والاحتفالات. البرازيل بتستقبل حوالي 6 مليون سائح سنويا، بالإضافة للسياحة الداخلية في المهرجانات الثقافية والدينية والثقافية زي مثلا مهرجانات الكرنفالات وحفلات يونيو فيستا جونينا. المدن الأكثر زيارة في البرازيل هي ريو دي جانيرو، ساو باولو، فلوريانوبوليس، فوز دي إيغواسو، سالفادور، رامادو، ناتاو، بورتو سيغورو، كاوداس نوفاس وفورتاليزا. الثقافة البرازيلية. ثقافة البرازيل عبارة عن مزيج من تقاليد مختلفة زي التقاليد البرتغالية، هنود أصليين، الأفارقة، بالإضافة طبعا للثقافات الإيطالية، الألمانية واليابانية. بنضيف على كده المهرجانات الدينية الكاثوليكية والاحتفالات الأفريقية. الثقافة دي بتنعكس حتى في الاحتفالات الداخلية زي مثلا احتفالات فيستا جيوفا في هيو جراندي دو سو وبارا. طبعا الموسيقى والرقصات بتلاقيها منتشرة في جميع أنحاء البرازيل، وبيتم استخدام الأكلات المختلفة زي الفاصوليا والفول في أعداد مختلفة الأطباق في الاحتفالات دي، بالإضافة طبعا للرقصات المشهورة زي رقصة السامبا. طبعا بسبب غابات الأمازون اتوجدت أساطير أمازونية كبيرة، والأساطير دي ساهمت في تطوير ثقافة المجتمع البرازيلي. إن شاء الله هنعمل فيديو خاص عن غابات الأمازون والأساطير الأمازونية. بالرغم من هيمنة الدين الكاثوليكي على البرازيل، بيوجد في البرازيل ما يسمى بالتوفيق الديني، فتلاقي فيه ممارسات دينية ومعتقدات مستمدة من ديانات أخرى، وبالإضافة إلى ذلك طبعا الديانات الهندية والديانات الأفريقية اللي وصلت مع المهاجرين الأفارقة البرازيل. فبنلاقي طبعا الدين المسيحي هو الدين المهيمن، ويجي بعد كده الديانات الأخرى، وبتلاقي برضو في نسبة مسلمين كبيرة في البرازيل. من بين الاحتفالات الرئيسية في البرازيل هو الكرنفال وحفلات يونيو أو فيستا جونينا، بالإضافة طبعا للمهرجانات الداخلية أو المحلية زي مهرجانات الحصاد في الأرياف. بسبب التنوع الثقافي ده تنوعت الموسيقى البرازيلية، فتلاقي فيه الفانكي والبوسا نوفا، بالإضافة طبعا لرقصات زي السامبا. كرة القدم هي الرياضة الرئيسية في البرازيل، وبتحمل الشغف الوطني. الأطباق البرازيلية والطعام البرازيلي طعام مميز، ففي مجموعة متنوعة من الأطباق المحلية، وده طبعا لاختلاف الأعراق. على سبيل المثال وليس الحصر، أطباق زي فيجوادا، أكاراجي، موكيكا. الطبيعة البرازيلية والمناخ. تعالوا نبتدي بمناخ البرازيل. البرازيل بتقع بين خط الاستواء ومدار الجدي، عشان كده هي بتقع في المنطقة الاستوائية، ومناخها في معظم الأوقات بيبقى حار ورطب. طبعا بسبب كبر البلاد والتغيرات المناخية، فنلاقي البرازيل دايما بتشهد مناخات مختلفة، وهم كالتالي: مناخ استوائي في منطقة الشمال ومعظم مناطق الغرب الأوسط والجنوب الشرقي وجزء من المنطقة الشمالية الشرقية. مناخ شبه جاف في الجزء الأوسط من المنطقة الشمالية الشرقية. مناخ استوائي عمودي في جزء من الجنوب الشرقي. مناخ استوائي أطلسي على السواحل الشمالية الشرقية والجنوبية الشرقية. مناخ شبه استوائي في المنطقة الجنوبية وفي جزء من الجنوب الشرقي وفي أقصى الجنوب من ولاية ماتو جروسو دو سول. الطبيعة البرازيلية والغطاء النباتي. عشان تنوع المناخ البرازيلي ده، حصل العديد من التكوينات النباتية، واللي احنا ممكن نقسمها ل5 مناطق نباتية حيوية مختلفة. يمكن تقسيم الغطاء النباتي البرازيلي على النحو التالي: غابات الأمازون،
ودي أكبر غابات على مستوى العالم وتعتبر رئة العالم. المنطقة النباتية السيهادو بنلاقي فيها غابات سافانا وغابات موسمية، وفي مناطق أرياف كتيرة متنوعة هناك. منطقة كاتشينجا بنلاقي فيها غابات جافة ونباتات مش موجود مثيل ليها على كوكب الأرض. منطقة كوكايس وهي غابة مفتوحة بتقع بين غابات الأمازون وسيرادو وكاتشينجا. المنطقة الأطلسية أو ماتا أتلانتيكا دي عبارة عن غابات مطيرة استوائية بتغطي الساحل الشرقي والشمالي الشرقي والجنوبي الشرقي والجنوبي للبرازيل، وفي جزء منها في شرق باراغواي والأرجنتين. منطقة أراوكارياس هي غابات مطيرة لأن فيها أمطار على مدار السنة، موجودة طبعا على أهضاب عالية وبتحتوي على أنواع نادرة من البذور والصنوبريات. منطقة بانتاناو منطقة غابات حيوية وليها روابط وثيقة بغابات الأمازون وسيرادو، والطبيعة فيها متنوعة للغاية ورائعة الجمال، يوجد فيها أشجار متوسطة وكبيرة وأشجار ملتوية صغيرة. بامباس أو كامبوس جيرايس دي بتتكون من تلال شاسعة بتمتد عبر ريو جراندي دو سول، وبيصل جزء كبير منها في أورجواي والأرجنتين. منطقة مانجس والنباتات الساحلية أو فيجيتاساو ليتورانيا ده عبارة عن منطقة نباتية ساحلية وليها بيئة رطبة، بيوجد فيها تربة مالحة وطينية وغنية بالمواد الغذائية. التوزيع المائي في البرازيل. تتمتع البرازيل بتوفر كمية كبيرة من المياه، ويوجد بيها أنهار كتير طبعا بسبب مناخها الاستوائي وطول الأمطار عليها طول السنة، بالإضافة طبعا اللي بتحتوي على أنهار سنوية، بحيرات طبيعية، شلالات ومياه جوفية، خاصة حوض جواراني. الأنهار الرئيسية في البرازيل: نهر الأمازون، وده بيعتبر الأكبر والأكثر اتساع على مستوى العالم. نهر ساو فرانسيسكو، نهر توكانشينس، نهر أراغوايا، نهر بارانا، ونهر باراغواي. البنية التحتية للبرازيل. طبعا نظرا لكبر حجمها تختلف البنية التحتية البرازيل اختلاف كبير من منطقة للتانية حسب الولاية أو المدينة. بتتركز البنية التحتية الأكثر كثافة في المنطقة الجنوبية والجنوبية الشرقية، طبعا لأنها أكثر مناطق فيها صناعات في البرازيل. وفقا للمعهد البرازيلي للجغرافيا والإحصاء، يحصل 99.7% من الأسر البرازيلية على الكهرباء، وبتصل مياه الشرب من خلال الشبكة العامة ومياه الصرف الصحي إلى عدد أقل بشوية حوالي 86%. الطرق السريعة هي وسيلة المواصلات الرئيسية في البرازيل، فبتوصل البرازيل كلها ببعض من الشمال للجنوب ومن الشرق للغرب، وتستخدم برضو السكك الحديدية بشكل أساسي لنقل البضائع، خاصة في مناطق محددة زي جزء من الغرب الأوسط والجنوب الشرقي. تستخدم الممرات المائية على نطاق واسع في شمال البلاد، وبرضو في الجنوب الشرقي في الموانئ البحرية الرئيسية في البرازيل. أهم الموانئ البحرية في البرازيل ميناء سانتوس وميناء باراناغوا. أكبر مطار برازيلي هو مطار جواروليوس، ده موجود في ساو باولو، بالإضافة طبعا لمطارات رئيسية زي مطار ريو دي جانيرو. حقائق ممتعة عن البرازيل. أعلى نقطة في البرازيل هي نقطة بيكو دانيبلينا، موجودة في ولاية أمازوناس، بحيث يبلغ ارتفاعها 2994 متر فوق مستوى سطح البحر. يبلغ طول ساحل البرازيل 10959 كيلومتر. الولاية اللي فيها الخط الساحلي الأكبر والأطول هي ولاية بايا. مدينة بوا فيستا في هوماريا
هي العاصمة البرازيلية الوحيدة اللي موجودة في نص الكرة الشمالي. أكبر نهر طبعا على مستوى العالم هو نهر الأمازون، يبلغ مساحته 6992 كيلومتر. أكبر ولاية في البرازيل هي ولاية أمازوناس. أصغر ولاية في البرازيل هي ولاية سيرجيبي. المدينة الأكثر اكتظاظ بالسكان هي مدينة ساو باولو. أقدم مدينة هي مدينة ساو فيسنشي في ولاية ساو باولو. الفيديو الجاي هنتكلم عن البرازيل والحقبة الضائعة. Até a próxima. Tchau.